السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وسيدنا محمدا صلاة كاملة تنحل بها العقد وتنفرج بها الكرب وتنصرح بها الأحوال وتنال بها الرغبات والآمال وتشفى بها الأبدان، ولا حول ولا قوة إلا بالله. في الدرس السابق تحدثنا عن فروع علم الاقتصاد. اليوم سنتحدث عن المشكلة الاقتصادية، أسبابها، عناصرها وخصائصها، وفي الأخير حل المشكلة الاقتصادية. مفهوم المشكلة الاقتصادية: المشكلة الاقتصادية هي عدم قدرة الفرد أو المجتمع على إشباع وتلبية كافة احتياجاته من السلع والخدمات مع توفر كل وسائل الإنتاج، وليست في عدم وجود موارد لدى المجتمع. عناصر المشكلة الاقتصادية، وتنقسم إلى 3 عناصر أساسية، وهي الندرة النسبية للموارد الاقتصادية، أي لا يمكن لأي مجتمع إنتاج كل احتياجاته البشرية من السلع والخدمات. ومن أسباب الندرة النسبية للموارد عدم استغلال الموارد المتاحة للمجتمع أو سوء استغلالها، قابلية بعض الموارد للفناء مثل البترول، زيادة عدد السكان بنسبة تفوق نسبة الزيادة في الإنتاج مما يسبب البطالة، كثرة الحاجات وتطورها. فالحاجات عند الإنسان تنقسم إلى حاجات مادية وحاجات معنوية وحاجات أساسية. أما الحاجات المعنوية هي مثل الخدمات، الصحة والتعليم، حاجات أساسية وهي كل ما يحتاج إليه الإنسان ليبقى على قيد الحياة. وأيضا هناك الحاجات الكمالية، هي الحاجات التي ليس لها علاقة مع بقائه، وإنما تزيد في رفاهية. وحاجات فردية وحاجات جماعية: الحاجات الفردية هي توفر الأمن في المجتمع، حاجات جماعية مثل التعليم والصحة. وفي الأخير الاختيار والتضحية، هي أن الإنسان لا يمكن تحقيق إشباع لكل حاجاته، لذلك دائما يتوجب عليه اختيار حاجة أخرى. جوانب عناصر المشكلة الاقتصادية: الحاجة هو شعور بالحرمان مع معرفة الوسيلة لتحقيق الإشباع من هذا الحرمان. الموارد هي كل الموارد الطبيعية التي يجدها الإنسان دون جهد من جانبه، مثل الموارد كل ما يأتي من الطبيعة كالأرض والغابات والأرض الزراعية والبحار والأنهار وغيرها. خصائص المشكلة الاقتصادية: وتنقسم المشكلة الاقتصادية إلى عدة خصائص، منها: ألف، الديمومة، هو تعدد وتجدد الحاجات الإنسانية المادية وغير المادية. 2، العمومية، وتتمثل في المشكلة العامة التي تمس الأفراد والمجتمعات. 3، الاختيار والمفاضلة، وهي الاختيار بين الحاجات الضرورية وفق سلم أولويات. 4، التضحية، وهي اختيار وتحديد موارد اقتصادية مناسبة لإنتاج حاجة معينة لإشباعها مقابل التخلي عن حاجة أخرى، مثلا اختيار الثلاجة لفائدتها عوض آلة غسل الملابس. تقسيمات الموارد: موارد متجددة هي التي تتكاثر بالتوارد كالحيوان مثل الأبقار، أو بالزراعة كالنباتات والغابات، أو التي تتجدد موسميا كمياه الأمطار، والموارد التي تبقى متجددة بغض النظر عن معدل استغلالها. موارد قابلة للإعادة وهي الاستخدامات كالمعادن والمياه والمخلفات والنفايات. موارد قابلة للنضوب، وهي موارد تتم خلال فترة زمنية محددة اعتمادا على مقدار ما هو موجود منها أصلا ومعدلات استخدامها كالمياه المحصورة والمعادن. حل المشكلة الاقتصادية: أولا، يعتبر عنصر الاختيار من الحلول الأساسية للمشكلة الاقتصادية، ويقصد به العملية التي يقوم بها الشخص من اقتناء بين بدائل معينة، والاختيار يكون على أساس عملية ترتيب الأولويات، لكن عند قيامنا بعملية الاختيار نكون دائما معرضين لتحمل تكلفة الفرصة البديلة التي تعني باختيار حاجة أخرى عوض حاجة ثانية. حل المشكلة الاقتصادية الثانية هي الرقابة على الإنتاج، تتم باستخدام جهاز الثمن، وذلك بصورة آلية من خلال مراقبة الإنتاج وتنظيمه وتوزيعه، وهذا في النظام الرأسمالي، حيث يعنى جهاز الثمن
يعتبر وسيلة لحل المشكلة الاقتصادية، حيث يقوم باختيار السلع التي تنتج ونوع المنتجات، أي بتخصيص الموارد الإنتاجية في إنتاج السلع والخدمات الأكثر إلحاحًا. وفي الأخير الثالثة، إزالة التناقض بين شكل الإنتاج الجماعي وعلاقات التوزيع الفردية عن طريق تحول نظام التوزيع إلى نظام جماعي، حيث تحل الملكية العامة محل الملكية الخاصة، وتمتلك الدولة جميع وسائل الإنتاج وتديرها، وتقوم هذه الدولة أو هيئة مركزية تابعة لها عن طريق وضع الخطط الاقتصادية. إذن الدولة أو الجهاز الإداري المركزي هو الذي يتحكم في المشكلة الاقتصادية، وهذا في النظام الاشتراكي. نتطرق إلى مجموعة من التمارين في المشكلة الاقتصادية. التمرين الأول: تحتوي كل فقرة من الفقرات التالية 4 إجابات، واحدة منها فقط صحيحة. أوجد الإجابة الصحيحة من بين الفقرات الأربعة. أولا، ليس من خصائص السلع الحرة: ألف، متوفرة بكمية كبيرة. ب، يبذل الإنسان جهد في الحصول عليها. ج، لا يخصص لإنتاجها أي قدر من الموارد. د، لا يبذل الإنسان جهد في الحصول عليها. الفقرة الثانية: مجالات المشكلة الاقتصادية لا تتضمن كلمة ألف، ماذا ننتج؟ ب، لمن ننتج؟ ج، كيف ننتج؟ د، كم ننتج؟ 3. مشكلة ندرة الموارد الاقتصادية توجد في ألف، الدول الفقيرة. ب، دول العالم الثالث. ج، الدول الصناعية. د، كل ما سبق. ب، عندما يختار مجتمع نقطة من النقاط على منحنى إمكانيات الإنتاج، فإنه يجيب للأسئلة التالية ما عدا واحدة: ألف، لمن ينتج؟ ب، ماذا ينتج؟ ج، كيف ينتج؟ د، طريقة الإنتاج بكفاءة. 5. المشكلة الاقتصادية هي: ألف، تعدد الحاجات وتجددها، فكلما اشبعت حاجة ظهرت حاجة أخرى. ب، عدم القدرة على الاختيار من بين الاستعمالات البديلة للموارد المتاحة المختلفة. ج، التنازل عن حاجة ملحة في الوقت الحاضر من أجل تلبية حاجة غير ملحة. د، تعدد الحاجات وتجددها في ظل ندرة الموارد. 6. تكلفة الفرصة البديلة يمكن أن ينظر إليها على أنها: ألف، تكلفة تحصل عليها مرة واحدة. ب، تكلفة يهتم بها المحاسب. ج، تكلفة الاستخدام البديل في الموارد. د، كلهم. 7. والفقرة الأخيرة: تتمثل المشكلة الاقتصادية في: ألف، كيفية إشباع الرغبات غير المحدودة بالموارد المحدودة. ب، الندرة النسبية للموارد. ج، ندرة الموارد بالنسبة للاحتياجات. د، كل ما سبق. التمرين الثاني: حدد أي الجمل التالية صحيح وأيها خاطئ بوضع علامة صحيح. الجملة الصحيحة وعلامة إكس أمام الجملة الخاطئة. العبارة الأولى: أول بحث منظم في علم الاقتصاد وقد نشر عام 1776 ميلادي كان للعالم الاقتصادي ديفيد ريكاردو. 2. المشكلة الاقتصادية هي تعدد الحاجات وتجددها في ظل ندرة الموارد. 3. المشكلة الاقتصادية تواجه الفرد كمستهلك ولكن لا تواجهه إذا تصرف كمنتج. 4. المشكلة الاقتصادية تواجه الأفراد والمؤسسات الخاصة لكنها لا تواجه الحكومات. 5. السلع الكمالية قد تصبح سلع ضرورية في وقت آخر أو مكان آخر. 6. من أهم أسباب المشكلة الاقتصادية هو الندرة المطلقة في الموارد الاقتصادية. 7. السلع البديلة هي تلك السلع التي لا يمكن استهلاكها أو استعمال إحداها دون الأخرى. 8. مقياس ندرة الموارد هو السعر. 9. تعتبر خاصية الندرة من أهم خصائص الموارد الغير الاقتصادية مثل الشمس. 10. يختص الاقتصاد الجزئي بدراسة سلوك المتغيرات على مستوى الاقتصاد القومي ككل. 11. تنشأ تكلفة الفرصة البديلة بسبب الندرة. 6. تعتبر مقاعد الدرجة الأولى في الطائرة سلعة مكملة بمقاعد الدرجة السياحية. لا حاجة لدراسة علم الاقتصاد إذا أمكن تلبية جميع الحاجات الإنسانية. 14.
التفريق بين ما هو ضروري وبين ما بينه هو كمالي من السلع يختلف من شخص إلى آخر، ويختلف لدى الشخص نفسه ما بين فترة وأخرى. التمارين. حل التمرين الأول: لخصت جميع الأجوبة الصحيحة في الجدول التالي بالفقرة والعبارة الصحيحة بجانبها. أما حل التمرين الثاني فأيضا لخصته في جدول مع رقم الجملة وإجابتها صحيحة أو خاطئة. أتمنى أن تشتركوا في قناتي وتفعيل الجرس يصلكم كل جديد من الدروس. السلام عليكم ورحمة الله.